شايفين القطع والترس اللي قدامكم ده بالتفاصيل اللي فيه، زي المسافات المتساويه بين الاسنان وزاويه ميل الاسنان لغايه التشطيب النهائي اللي مخليه بيلمع ومظبوط قدامكم كده. لو سالتك هو اتصنع ازاي لغايه ما وصل للشكل ده، في الغالب هتقولي عادي. هو انت ما سمعتيش عن ماكينات السي ان سي وماكينات الحفر وقطع بالليزر ولا ايه؟ دي ماكينات تشكيل وتشغيل معادن تعمل لك الترس ده هواء. انت مش من هنا ولا ايه؟ لا انا من هنا عادي ما تقلقش. بس انت تعرف ان نفس الترس ده ممكن يتشكل بالميه؟ ايوه زي ما سمعت كده، ممكن تستخدم في انها تقطع وتحفر وتشكل في المعدن لغايه ما يوصل للشكل اللي قدامك ده، واي شكل كمان انت عاوزه. فيا سيدي زي ما في ماكينات حفر بالليزر وماكينات حفر البلازما، في ماكينات قطع باستخدام مياه النفاثه او ووتر جيت كاتنج ماشين. وهي موضوع حلقتنا النهارده باذن الله. هنعرف في الحلقه دي باذن الله ايه هي تقنيه القطع بالميه وازاي هي مختلفه وليها مميزات عن تقنيات القطع الثانيه زي القطع بالليزر، وايه هي عيوب ماكينات القطع بالليزر واللي ممكن تحلها ماكينات القطع بالميه. وهنعرف طبعا استخدامات التقنيه دي في مجالات معينه صعب يستخدم فيها ماكينات القطع بالليزر. فانا ده حسن لو اول مره تشوفني، وما تنساش تشترك في القناه وتفعل زر الجرس عشان يجيلك كل جديد. يلا بينا. في الاول كده لازم اقول لك ملخص سريع عن ازاي ماكينات الحفر بالليزر بتشتغل، منها نفهم آلية عملها ومنها نعرف ليه آلية عملها ليها عيوب. ماكينات القطع بالليزر يا جماعه بتعتمد بشكل اساسي على تسليط حزمه من اشعه الليزر او بيسموها ليزر بيم. الليزر ده شعاع حراري بيبقى قوي جدا ومركز جدا، بيتوجه ناحيه المعدن وبيتسبب في ان الجزء المتسلط عليه شعاع الليزر من المعدن بيوصل لدرجه الانصهار بتاعته، بالتالي بيتقطع. طب بيوصل للشكل المطلوب ازاي؟ ماكينات القطع بالليزر يا جماعه بتندرج تحت ماكينات السي ان سي اللي اختصارا ليه كمبيوتر نيوميريكال كنترول. ماكينه السي ان سي بيتم برمجتها باستخدام لغه اسمها جي كود. الكود ده بيبقى عباره عن مجموعه اوامر بتتنفذ عشان تقطع المعدن وتوصله للشكل المطلوب، زي الترس اللي اتذكر في اول الحلقه. طب ايه المشكله اللي بتحصل نتيجه قطع المعدن بالحراره؟ الحراره العاليه زي ما قلنا بتسيح المعدن لغايه ما يتقطع. نتيجه الانصهار ده ان المعدن بيتشوه من الناحيه اللي تم قطعها، القطعه بتبقى مش متساويه وبيبقى فيها نتوءات والسطح مش بيبقى متساوي. وعلشان نساوي المعدن ونوصل للشكل المظبوط لازم المعدن يدخل مرحله التشطيب، ودي طبعا بتزود تكلفه الانتاج. ده غير ان المعدن طبعا لازم يتم تبريده، فبيدخل على مرحله التبريد ودي برضو بتزود تكلفه الانتاج. وكمان في مواد نتيجه الانصهار بتنتج ابخره سامه. طب ازاي بقى القطع بالميه بيحل المشاكل دي؟ خلينا الاول نفهم فكره عمل ماكينه القطع بالميه، واللي جاي ده مهم عشان تفهم ازاي الميه ممكن توصل انها تقطع اي حاجه. فركزوا معايا في اللي جاي ده. اعتبروا الشكل اللي قدامكم ده هو نموذج مصغر لآلية عمل الماكينه. الميه بتتضخ الاول في الناحيه دي بضغط عالي جدا جدا، ممكن يوصل لاكتر من 4000 ضغط جوي. وعشان تفهم قد ايه الرقم ده مهول، اعتبر ان في نقطه صغيره جدا على الارض، النقطه دي انت حاطط فوقيها اسطول من السيارات. متخيل النقطه دي شايله وزن قد ايه؟ هو ده بالظبط مقدار الضغط اللي الميه بتتضخ بيه. المهم ان مقدار الميه اللي داخله نتيجه الضغط العالي ده لازم يساوي مقدار الميه اللي هتخرج من الفتحه الضيقه جدا دي. فلازم السرعه تزيد جدا في الحته الضيقه دي عشان كميه الميه دي تخرج بنفس المقدار اللي دخلت بيه، والسرعه هنا بتزيد بنفس مقدار الضغط اللي كان داخل في الاول. يعني من الاخر كل الضغط المهول اللي دخل ده تحول لسرعه مهوله خارجه من الفتحه الضيقه دي. السرعه دي حرفيا بتخلي الميه اشبه بسيف حاد جدا جدا يقدر يقطع مواد زي البلاستيك والفوم والمطاط. بس عشان نطور الموضوع ونخلي الميه تقطع معادن كمان زي الستانلس والسيراميك، عملوا حاجه اسمها ابريزيف ووتر كاتنج ماشين، او بالعربي ماكينه قطع بالمياه القاشطه. بتضيف للميه جزيئات صغيره قوي قوي من الرمل او الثلج مثلا. الجزيئات الصغيره قوي دي مع السرعه العاليه جدا بتبقى حرفيا بتبري او بتقشط المعدن اللي قصادها وبتسرع من عمليه القطع، وكمان بتدي قدره اكبر للماكينه انها تقطع اي معدن. والمعدن بيوصل للشكل المطلوب عن طريق برضو برمجه الاله بمجموعه اوامر معينه تتنفذ بحيث نوصل للشكل اللي احنا عاوزينه. ملحوظه سريعه بس، ماكينه القطع بالميه بتندرج تحت ماكينات السي ان سي برضو. نرجع بقى للسؤال اللي سالناه قبل ما نشرح فكره عمل القطع بالميه، واللي هو ازاي القطع بالميه بيحل المشاكل اللي بيواجهها القطع بالليزر. احنا قلنا ان الحراره اللي بيولدها الليزر بتعمل شويه مشاكل في المعدن. القطع بالميه بقى يا سيدي بيتسمى بالقطع البارد. هي في الاخر ميه خارجه بسرعه عاليه جدا مش اكتر من كده، فلا بتخلي المعدن ينصهر ولا يتشوه ولا اي حاجه من دي. من الاخر بتولد قطع نظيف جدا في معظم الحالات، فبتوفر فكره التشطيب النهائي للمعدن، وكمان بتوفر تكلفه تبريد المعدن لان الميه كده كده بتبرد المعدن وهو بيتقطع. بالاضافه بقى ان ماكينه القطع بالميه تقدر تقطع مواد بسمك اعلى من اللي تقدر تقطعه ماكينه القطع بالليزر. يعني الليزر يقدر يقطع مواد بسمك من 20 ل 25 مللي، لكن الميه تقدر تقطع مواد بسمك من 150 ل 300 مللي. خلينا بقى نشوف
ايه هي استخدامات التقنيه دي؟ المميز في التقنيه دي انها ممكن تستخدم في مصانع انتاج الغذاء المجمد. لو فكرنا فيها كده فالحراره اكيد هتاثر على الاكل اللي بيتقطع، لكن لو استخدمنا القطع بالمياه النظيفه، وخلي بالك مش اللي بتقطع بالميه والرمل، اكيد هيبقى افضل بالنسبه للاكل، لانها زي ما قلت لك في الاول وفي الاخر ميه. ولو تفتكر انا قلت لك ان في بعض مواد لما بتتعرض للحراره بتنتج ابخره سامه، فممكن نستخدم الميه في قطع المواد دي. طب معلش ثانيه بس، هو معنى كده انه بلاش خالص القطع بالليزر والمصانع كلها تروح للقطع بالميه؟ هقول لك لا، انت ممكن تكون فهمت من كلامي ان القطع بالليزر وحش وان القطع بالميه جميل وقمر ومفيش منه. كل حاجه ليها مميزاتها وليها عيوبها. انا قلت لك بس شويه عيوب في ماكينات القطع بالليزر واللي مش موجوده في ماكينات القطع بالميه، عشان اعرض لك طرق قطع مختلفه متطوره برضو وتقدر تحل مشاكل تقنيات القطع التانيه. لكن مش معنى كده ان مفيش حدود لاستخدامات القطع بالميه. ولازم اقول لكم برضو ان القطع بالليزر ليه مميزات، والا ما كانش هيفضل يستخدم لغايه دلوقتي. يعني مثلا في مواد بتتفاعل مع الميه زي الليثيوم مثلا، فما ينفعش ابدا اقطع المواد اللي زي دي بالميه. بالاضافه ان ماكينه القطع بالميه غاليه جدا مقارنه بماكينه القطع بالليزر. وعلى فكره قطع الميه ابطا من قطع الليزر، وقطع الليزر ادق كمان من القطع بالميه. من الاخر انت ما تقدرش ترجح كفه واحده عن الثانيه وتقول انها افضل، كل واحده ليها استخداماتها وامكانياتها. ولكن حبيت اسلط الضوء على تقنيه قطع مختلفه وذكيه جدا مش بلاقي ناس كتير بتتكلم عنها، زي ما بتتكلم عن ماكينات السي ان سي الثانيه زي الليزر والبلازما و3 دي برينتر وغيره. فقولي تحت في التعليقات كنت تعرف بوجود تقنيه زي دي ولا لا، ولو في تقنيه او تكنولوجيا متطوره حابب اتكلم عنها يا ريت تقولي تحت في الكومنتات، وباذن الله هعمل لك عنها حلقه مخصوص. وما تنساش لو عجبتك الحلقه لايك واشتراك في القناه وفعل زر الجرس عشان يجيلك كل جديد. وما تنساش تشير الحلقه مع صحابك اللي مهتمين يعرفوا اكتر عن التكنولوجيا والتقنيات المتطوره والمختلفه. واشوفك باذن الله في حلقات جديده. والسلام عليكم.